أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله الله الى كافه الناس بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما العلماء هم ورثه الانبياء وان الانبياء لم يورثوا فمن اخذه اخذ بحظ وافر رواه الامام البخاري في صحيحه تعليقا والامام الترمذي في سننه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفه من امتي منصورين على الحق لا يضرهم من خذلهم وفي روايه لا يضرهم من خالفهم حتى تقوم الساعه رواه الامام مسلم في صحيحه صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين شكر اكبر محبة الشتى درود إبراهيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بنجلادشের ঐতিহ্যবাহী دینی ধারা জামিয়া দিনিয়া আসাদুল রামধা মাদ্রাসার উদ্যোগে আয়োজিত অর্ধকার বার্ষিক মহতি জলসার সম্মানিত সভাপতি হাজরাত উলামায় কেরাম আইম্মায় মাসাজিদ হোতাবায় এজন আমার প্রাণাধিক প্রিয় লাখ